هاد المعسله درتها حتى لاخر لحظه. بالنسبة للاخوات اللي ما عندهمش الوقت فين يوجدوا انهم يلويو ولا يبرموا البريوات، جبت لكم هاد المعسله ساهله ماهله، عامرة بالعقده ديال الكاوكاو، بلديه على حقها وطريقها، كتجي لذيذة وسهلة في التحضير، ما كتاخذش معكم بزاف ديال الوقت، وفي نفس الوقت كتجي مقرمشه. وهي بالنسبة زعما التحلية مع الحريره ولا هذا كتجي لذيذة يا البنات. ها حنا كنحتاجوا العقدة اللي درت فيها انا تقريبا عندي هنا 2 كيلو، درت فيها 400 غرام ديال السنيده، كل كيلو كنديروا ليه 200 غرام ديال السكر سنيده، وطحنتهم مزيان مزيان تعلكتهم. انا عندي كاوكاو اللي حمرته في الفران وفسخته وطحنته مزيان مزيان كما قلت لكم. هنا عندي زهره البرتقال، دوك الساشيات مع المسكه الحرة، دقيتهم شوية تقريبا 4 الحبيبات ولا 5 ديال المسكه الحرة، ديك الاصيليه اللي مزيانه باش كتعطي ديك البنه. وعندنا هنا قريفه، معلقه كبيرة ديال القرفه، يعني تقريبا 2 معالق صغار اللي درت انا، كل كيلو دايرة فيه معلقه صغيرة. صافي هنايا منين وجدت العقدة ديالي وعركتها مزيان مزيان كما كتشوفوا، صافي كنوجد ورق الفيلو. ورق الفيلو راه معروف كيكون هكا في السوبر ماركت، كندهنو بالزبده، عندي تما تقريبا 4 الزبدة اللي ذوبت. صافي وكنبقاو نلويو في المعسله ديالنا كما كتشوفوا وندهنو بالزبده. كندير دوك الحرابل كنديرهم الوسط، كنبقى نلوي، وها نتوما كتشوفوا كما واضح في الفيديو راه باينة. انا هنا كيسحب لي راه كيبان، ساعة انا راه وصلت للجهة الاخرى، ما بقيت كاع كنبان في الكاميرا، ولكن معليش المهم راه واضحة في الصورة. اش كندير؟ كندهنو بديك الزبيده كما كتشوفوا وكنبقاو نلويو الزبدة. تقريبا انا خدات معايا 4 ديال الزبدة اللي خلطت مع كاس ديال الزيت المائدة. صافي وكنبقى ندهن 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 مزيان مزيان، وغادي نوجد اللاطه ديالي اللي غادي نخشي في الفران. بالنسبة للاطه درت فيها papier cuisson، كندير les boudins ديالي. هنا كنت غنحطها هكا بالطول، finalement درتها بالعرض مع ما كفاتنيش. صافي ها نتوما غتشوفوني حطيت ال boudin ديالي، ما جانيش قد هكاك وانا نقلبو، انا قلبتوها البنات. صافي هنايا كنبقى نستف les boudins ديالي واحد حدا واحد حتى نسالي les boudins بنفس الطريقة. انا كناخذ 2 وريقات ديال الفيلو البنات، فهمتوا؟ 2 وريقات ديال الفيلو وكندهن بالزبده، ما كنديرش ورقة ورقة، كديروا 2 ورقات 2 ورقات. هنا صافي كنبقى نقبط العبار ديالي كما كتشوفوا، كنقطع بشي موس اللي يكون ماضي البنات. انا راه سديت عليكم الكاميرا، عند بالي راني كنصور، مع كنصور بوحدي، ring light ديالي مهرسه. صافي معليش، المهم اللهم هكا ها هو كيبان، راه باينة في الصورة واضح، يعني الفيديو باين. كنبقى نقطع الموس خصو يكون ماضي. وها الحليوه ديالنا من بعد ما طيبتها في الفران اللي كيكون درجه حرارة 220. صافي كنخرجها.